السلام عليكم. إن شاء الله اليوم باش نحكيو في فيديو جديد. أول مرة نحكي فيه على la technologie SIEM. Si vous êtes un analyste SOC, si vous êtes un analyste CERT, CSIRT, si vous êtes aussi un consultant en incident response, en fait, et tu cherches à améliorer tes compétences في domaine de l'incident investigations avec un CIEM, et spécialement avec le Curadar CIEM, Curadar de IBM. Donc je vous informe que vous êtes dans le right place. Ok, donc اليوم باش نحكيو على الكورادار avec l'intelligence artificielle. Mais قبل ما ندخل في هذا نحب نحكي قبل على الكورادار اب. En fait اش معناها ان كورادار اب؟ في سوق قوي. ما نتصورش باش تخدم على ان سي ام sans des apps. En fait, les apps, ce sont des extensions qui peut être installées dans votre CM Solutions. Puis maintenant, jamais tu télécharges des apps à partir de l'App Store ou le Market, le téléphone متاعك. Aussi, la même chose pour Curadar, c'est que تلقى البال اللي هو اول ما تنستاليه بار ديفو تلقى فيه دي زاب موجودين. مي ان فيت لي زاب الموجودين يصلحوا باش تخدم في دون ان انفيرونمون ليميتي شويه. لازمك تخدم باغ اكزومبل كي تحب عندك ان انفيرونمون كبير برشا، دونك لازمك obligé باش تنستالي ce genre des apps. par exemple تيليشارجي هاللي زاب هذم لي بي ام اب اكسشينج، وهاللي زاب هذوما يسهلوا عليك الميسيون نتاعك، يسهلوا عليك الانفستيغاسيون، يسهلوا عليك الريشيرش دي لوغ، ويربحوك في برشا وقت. برمي لي زابليكاسيون هما برشا، معناها قد نقعد نسمي فيهم الغدوة ما نوفيش. على الكورادار نتصور عندهم بلوس كو 540 ابليكاسيون. دونك عندك البولس اللي تنجم تعمل بيه تو سكي داشبوردينغ، عندك تو سكي يو بي اي يوزر بيهيفير اناليتكس باغ اكزومبل، تنجم تعمل بيه اكستراكت للبيهيفير نتاع تي زوتيليزاتور اون انترن. كيما تعرفوا اكثريه لي زاتاك ديما يجيو من انترن. دونك définir un threshold ou par la suite تبدا تشوف الكومبورتمون تاع لي زوتيليزاتور. باغ اكزومبل عندي un utilisateur X, c'est la première fois qu'il est connecté en tant que route. Par exemple, je donne 5 points. Le même utilisateur, par exemple, il a téléchargé un exécutable qui m'a loué 10 points, etc., etc. Le fait que l'utilisateur MTI il fout threshold اللي انا حاطه، allez, je flag une offense. فما aussi tuning up, role explore. فما une panoplie des applications تنجموا تشوفوهم على سيت الاي بي ام اب اكسشينج. دونك لي بريريكي باش تشوف الفيديو هذا، خاطر الحقيقه في الفيديو هذا مانيش باش نبدا من البازيك. جو سوبوز كو فما برشا حاجات الناس الكل يعرفوهم. فما باغ اكزومبل لازم يكون عندك لو بازيك في تو سكي انفستيغيشن نوليدج. لازم يكون عندك ان نيفو موان في الريزو في اللوج كوليكشنز، وبيان سور تكون عندك اون بتيت اكسبيريونس مع الكورادار. معناها لو فيت كو تعرفش معناها رول، تعرفش معناها ايفنت، تعرفش معناها فلو، تعرفش معناها اوفنس. لي رول تعرفش معناها لي تيب نتاع لي رول. عندي الايفنت رول، عندي الفلو رول، عندي البوث، عندي الاوفنس رول، اتسيتيرا. قبل ما نبدا ندخل نحكي على الابليكاسيون تاعنا، خلينا نحكي اون جينيرال على على اللوكال والديستريبيوتد اب فريم ورك. اون فيت بل فما شكون يحب يستعمل هما دو توبولوجي. مي التوبولوجي الثانية هذه هي اللي بيرسونيلمون جو ريكوموند من أحسن لي توبولوجي اللي ريتهم. باغ اكزومبل أنا هنا دونك ان utilisateur. الutilisateur هذايا عندي لهنا الكونسول، وبيان سور كيما قلت مانيش باش نبقى نحكي معناها الكونسول شنيا وليفانت كوليكتور وليفانت بروسيسور والفلو كوليكتور والفلو بروسيسور. جوست رابيدمون على خاطر باش نحكي على اب وقاعد نحكي على لي زاب، دونك باش نحكي شويه على لي زاب فريم ورك رابيدمون. انا عندي باغ اكزومبل هوني لاب نتاعي اللي اليوتيليزاتور باش ينستاليها ديريكتومون على الكونسول وتبقى تخدم على الكونسول. كيما تعرفوا الكل الكونسول ماهوش كوموندي انك تنستالي عليها لي زاب، خاطر لي زاب تري غورمون في لي ريسورس، سورتو با لي زاب اللي بازيو على الماشين ليرنينغ
باش نشوفوا توا باغ اكزومبل باش نستالي يو بي ولا باش نستالي الواتسون ولا باش نستاليهم على الكونسول سي با ريكوموندي تنجم تنستالي مي سي با ريكوموندي لي زاب نتاعك سي با ريكوموندي تنستاليهم على الكونسول هذايا لا بروميير توبولوجي عندي التوبولوجي الثانية سي كو انا جو سوي هوني utilisateur هوني عندي الكونسول متاعي وهنا نجي نستالي سكون ابل ان اب نود عندي الاب نود يعني كيما عندي زاد ان ستورج نود باغ اكزومبل انا عندي دي زيفونت يجيوني من دي زيكيبمون ريزو دي زيكيبمون سيكوريتي سويتش فايرول اتسيتيرا دونك هذوما باش يدخلوا في ليفانت كوليكتور من ليفانت كوليكتور باش يتقدموا يتعدوا لليفانت بروسيسور جينيرالمون لي لوغ هذوما ما نستوكيهمش لا في الايفانت كوليكتور لا في الايفانت بروسيسور لازم يكون عندي اب ستورج نود لهنا نفس الكلام معناها باش نستالي لي زاب عندي اب نود هنا انا عندي لي زاب نتاعي لي زاب نتاعي انا بريميرمون نعديهم للاب نود هذي ننستاليهم من هنا ونجيريهم ابارتير دو كونسول معناها الشارج واللودينغ ولي ريسورس سي بي يو رام اتسيتيرا هما لهنا على الاب نود جوست هذي باش نجري بها نكسيدي بها على الاب نود وباش نجري بها لي زاب نتاعي وديجا كي تجي باش تنستالي انت الكورادار يبروبوزي عليك يقول لك تحب تنستالي ان ايفنت كوليكتور ان ايفنت بروسيسور تحب تنستالي الاي افيلابيليتي ولا تحب تنستالي اون اب نود دونك تقول والله نحب ننستالي اون اب نود على فكره الاب نود ما تتطلبش ان ليسونس وتنجم تنستالي باغ اكزومبل ان سنت او اس ولا ان ريد هات وات ايفر جست نسكر البارونتيز اليوم باش نحكيو على tout ce qui est incident investigations en utilisant l'intelligence artificielle donc عندنا الاب ريسبونسابل على الحكايه هذه هي الادفرتايزر donc si l'application est bien tunée et bien configurée صدقني باش تربحك برشا وقت وعنا باش نعملوا ديمو باش تشوف قداش ربحنا باش تربحنا برشا وقت donc on va gagner beaucoup de temps pendant l'investigation en fait l'application هذه كما قلت c'est advertiser app l'idée تاع الادفرتايزر اب سي l'automatisation et تحط له 100 ليني على l'automatisation de l'investigation et donc كما قلت gagner beaucoup de temps en fait l'app هذه elle se base على ال IBM Watson اللي هو الماشين ليرنينغ نتاع IBM donc vraiment cette app et parmi d'autres apps يعطيو بالحق une valeur للسي ام نتاعك دونك لهنا باش نحكيو في 3 بوين البوان الاولاني سي لو مود دو فونكسيونمون تاع الادفرتايزر واتسون افيك اي بي ام ثاني حاجه باش نحكيو على المانيوال سيرش وقت باش نستعمل الواتسون وثالث حاجه باش نستعمل باش نحكي على الاوتوميتد انسيدنت انفستيجيشن ويز واتسون دونك استحملونا شويه باش نحكيو البريود الاولى شويه تيوريك من بعد باش نتعداو للديمو نتاعنا وعندنا السي ام نتاعنا والواتسون نتاعنا باهي خليني نقول الكورادار ادفرتايزر واتسون علاش شنو هي يبروبوزي لي شنو هي عاوني اون فيت كنا نجم نديفينيري سي نجم نقولوا سي اون بلاس سنتراليزي دي ثريت انتليجنت سيرش دونك انا قبل انا عندي ان اي او سي كي بوتيتر ان يو ار ال اون اي بي ان هاش ان دومين اتسيتيرا دونك نهز هذا ونبدا ندور من بلاصه لبلاصه نتعدى الفيروس توتال نمشي الابران من الابران انا باغ اكزومبل والله عندي شاري انا دي ثريت انتل باغ اكزومبل ويلد فاير نتاع بالو ولا شاري فورتيغور نتاع فورتينيت ولا شاري من فاير اي ولا من كاسبرسكي بيان سور ما ننساش كاسبرسكي دونك ندور ونهز هالحكايات نتاعي نبدا ندور بيهم من بلاصه لبلاصه نلوج اسكو هل لي زايو سي هذوما يمثلوا معناها دي سورس كومبرومايز من بعد donc je collecte les informations from هاد several trusted threat intelligence source ومن بعد je correlate donc هل les informations هذم que soit نعمل corrélation
interne ou externe. Interne en se basant على les informations اللي عندي في السيام و externe en utilisant les threat intelligence هذو ومن بعد هناخذ les informations هذوما ونبعثهم للانتليجنس ارتفيسيال للواتسون تاع اي بي ام. الواتسون تاع اي بي ام يبدا لا بارتي ليرنينغ نتاعو وفي الاخر يعطيني بروفايد ان رابور. دونك ان رابور ديتايي اهم حاجه في اللاب هذه هو رابور. جينيرالمون نفس الخدمه نتاع الواتسون كيما الخدمه نتاع اي سوليسيون نتاع انتليجنس ارتفيسيال. باغ اكزومبل كيما لي زو دي ولا لي نيكست جين انتي فيروس ان فيت عندهم باغ اكزومبل ناخذ ليكزومبل تاع كاسبيرسكي عنده الماشين ليرنينغ نتاعو. باغ اكزومبل انا عندي ان فيشيي جو كومونس ا لونسي الفيشيي لونتي فيروس نتاعي يبدا يكزيكوتي في الفيشيي ويعمل باك اب بيان سور. يبدا يكزيكوتي في الفيشيي والله يرى الفيشيي نتاعي بدا يعمل في ابديت للديفيرونت فيشي. باغ اكزومبل يبدل في لي زيكستنسيون قاعد يفسخ في دي فيشي يبدل في لي زيكستنسيون يموديفي في لي دو قاعد يعيط دي زابي دو كريبتوغرافي نتاع ويندوز يستعمل في دي زابي كيما باغ اكزومبل كريبتو كي راندوم جينيريت اتسيتيرا. دونك بعد ما كولكت هذه الانفورماسيون هذم يبعثهم للماشين ليرنينغ نتاعو ومن بعد ياخذ الفيريديك نتاعو ياخذ القرار يقول والله اون سو بازون على لي لوغ اللي خذيتهم ولي انفورماسيون هذم وكل شيء والله سي ان رانسام وير. خذيت ديسيجن اللي هو سي ان رانسام وير. دونك كيما قلنا يمكن ماخذ باك اب. دونك يفسخ الفيشي هذا يطلع لك الاليرت ومن بعد يريستوري لك لي فيشي اللي ديجا خذا بهم الفيريديكت هذا والقرار هذا اللي شفراهم ديجا. بعد يطلب منك ريديماراج وترجع لي فيشي اللي خسرتهم لبس عليهم. معناها سي لو ميم شوز لهنا اللي هي. دونك كيما قلنا عندي انجنتراليز يعمل لي ريشيرش في لي سنتراليزد ثريت انتل سيرش ويكولكتي لي زانفورماسيون منهم هما ومن بعد يعمل لي كوريلاسيون لي زانفورماسيون هذا ومن بعد لي زانفورماسيون اللي عملهم كوريلاسيون يبعثهم للانتليجنس ارتيفيسيال واتسون والواتسون من بعد يبروفايدي لي ان رابور تري ديتايي ان فيت فيه الروت نود وفيها ان فيت لي ديفيرونت انديكيشن اوف كومبرومايز و les différents résultats. باهي توا خليني نتعدى حكينا في البارتي تيوريك خلينا نتعداو للبارتي براتيك. دونك انا في البارتي براتيك لهنا باش نستعمل عندي اون ماشين سيت منسالي عليها الوين كوليكت ومنسالي عليها سيسمون اوسي جو سوبوز كو الكل تعرف سيسمون. فوالا سيسمون السيرفيس نتاعي قاعد يدور بيان سور. الوين كوليكت سي لا ميم شوز فوالا. دونك الاب هذه الماشين هذه قاعده تبعث لي اللوج نتاعها تبعث فيهم للكورادور. دونك نرجع هوني فوالا هذوما لي زونفونس نتاعي. عندي لي لوج اكتيفيتي فوالا هذايا هو الواتسون اون فيت. فوالا لهنا نجم نعديلو باغ اكزومبل كيما قلت الانديكيشن اوف كومبرومايز تاعي وهو يمشي ويلوج يعمل ملتيبل انديكيشن سيرش. انا عندي لي دومين عندي لي زي بي عندي لي هاش عندي اتسيتيرا. هنا باغ اكزومبل بروبوز عليك قال لك باغ اكزومبل فواسي هاش نجي نهز الهاش هذايا. باغ اكزومبل انا بارمي اون انفستيغاسيون عملتها لهنا باغ اكزومبل لانسيت انا كيو ال والله لا كيو ال هذايا جاب لي لوجت بيه على دي هاش طلعت دي هاش تخليني نهز الهاش اللي طلعته ونعديه باغ اكزومبل لهنا. وهو باغ اكزومبل ياخذ الهاش هذاك ويبدا يلوج ويجي يقول لك والله يسجل دم مالوير تدير لهنا قال لك اي كار مالوير سا مالوير دو تيست ها. وبعد قال لك لان تنجم حتى تلانسي اون ريكيت دو انفستيغاسيون ويعمل لك الانفستيغاسيون. هنا شوف قداش جاب لي معناها دي ديفيرونت ريزولتا. جاب لي الهاش جاب لي يجيب لك حتى ساعات السي ان سي المالوير هذايا ولا البوت نت اللي عندك باغ اكزومبل يكونكتي على كوموند ان كنترول فوالا لي بي نتاعها ولا فوالا الدومين نتاعها ولا يعطيك ساعات يعطيك معناها بليزيور انفورماسيون. باهي تخليني باغ اكزومبل هنا عندي في لي زوفونس نتاعي نمشي للي رول نتاعي. نحنا لهنا عملنا اون رول كي بيرمي دو ديتيكتي لو كومبورتمون دان رانسوموير ان فيت. نجي لهنا دونك هذوما لي رول نتاعي. الرول هذيا تبازي على لي زيفونت. نجي هنا للي رانسوموير الكاتيجوري رانسوموير. في الكاتيجوري رانسوموير عندي اون الرول هذيا فوالا الكاتيجوري رانسوموير. الرول هذيا تبازي على ان بيلدين بلوك. البيلدين بلوك اسمه access modification from access modifications فوالا.
access modification from event from Microsoft Windows. دونك هذا يعمل بالضبط يقرا لي لوج نتاع بيان سور. انا كوروليت عملت اكستراكسيون نتاع دي بروبرتي. هنا عندي بار اكزومبل لي لوج نتاعي السورس نتاع اللوج نتاعي اللي هو الويندوز ايفنت. للي ما يعرفوش الويندوز ايفنت فوالا اللي هو الايفنت فيور هوني الايفنت في دبليو ار فوالا اللي باش نلقاو فيه لي لوج نتاع تو سكي ابليكاسيون تو سكي سيكوريتي تو سكي سيت اب اكسيتيرا. مي معاهم لهنا واللي هو بلوز امبورطون معاهم لهنا سوفت ويندوز. معاهم لهنا بار اكزومبل اللي انا زدتو سيسمون اللي نجمو نقراو منه لي هاش اكسيتيرا. فوالا عندي 1 ميجا دو سيسمون. عندي تو سكي بروسيس كريت تو سكي هاش اكسيتيرا. فوالا لاش en format MD5 de 56 etc. نرجع لهنا. دونك نقرا اللوج من هنا وعندي الكيو اي دي نتاعي. الكيو اي دي هو ليفانت تاع الكورادور اللي هو ايش يقول لك attempt attempt was made to access object. ومن هنا عندي بيان سور access. اذا كان انا ماتشيت الاكسس والاكسس هذايا عيط للريفسيت والريفسيت هذايا فيها بار اكزومبل اذا كان الاكشن ديليت. اذا كان الاكشن بار اكزومبل نجي للادمين نجي للريفسيت نتاعي. اذا كان الاكسيون بار اكزومبل صارت هي عباره على ديليت عباره على رايت بروسيس عباره خاطر الرانسوم وير جينيرالمون شنو يعمل ياخذ الفيشي نتاعك يفسخ الاوريجينال سا ديبون المود دو فونكسيونمون تاع الرانسوم وير. فما اللي يفسخ فما اللي ياخذ فما اللي موديفي تول. خلينا نشوفوا الكا اللي بلو كلاسيك اللي هو ياخذ الفيشي نتاعك يفسخ الفيشي نتاعك بعد يموديف بعد ما يفسخ بار اكزومبل ياخذ كوبي من الفيشي نتاعك ومن بعد يفسخ الاوريجينال ومن بعد ياخذ اللي عمل عليه كوبي ويموديفي في الاكستنسيون ويزيد الكلي نتاعو ويبدا شيفري بالبوبليك والبريفي وكل الكلام هذاك. دونك جوست عامل انا سيسيون كامله على الوانا كراي على اليوتيوب شانل نتاعي. نعطيكم الادريس نتاعها نجموا ترجعوا لها ونشوف كيفاش عملت في وقت اناليز على الوانا كراي. لهنا فوالا عندي كسوا فما ديليت كسوا فما رايت اتريبيوت كسوا فما رايت. دونك يجي يشوف اذا كان صارت الحكايه هذه بار اكزومبل هنا نقول له اذا كان 200 ايفنت. انا عندي مثلا اذا كان صارت عندي 200 ايفنت صارت لهم الموديفيكاسيون هذه au bout d'une minute. Donc, c'est pas une chose qui est classique. C'est-à-dire quelqu'un qui est en train de modifier, يعمل في update les fichiers نتاعي يبدل في les extensions etc. Donc, c'est un behavior نتاع un ransomware. هذايا عندنا l'offense نتاعي. توا باش نعمل باش نلانسي الوانا كراي نتاعي باش نشوف لوفونس نتاعي كيفاش باش تخلق. وبعد ما تخلق لوفونس نتاعي نبداو نعملو الانفستيغاسيون نتاعنا. بون فما كيف باش تعمل انفستيغاسيون كلاسيك باش تباركوري لي زيفانت نتاعك ولي فلو نتاعك وتبدا تتبع كسوا بالهاش كسوا بالكيو اي دي اكسيتيرا. لهنا مانيش باش نعملو هكا باش نشوفو رابيدمون كيفاش تصير الحكايه بالواتساب. دونك لهنا جو لونسي مون رانسوموير. هنا كالعادة بدا يخدم على روحه بدا يدروبي في لي فيشيي وكما قلت عندي بالديتاي نحط لكم البلاي ليست اللي عمل على الوانا كراي اللي يحب يرجع ينجم يتابعني معناه يشوف عليه بالضبط. دونك سي بون الوانا كراي بدا يخدم على روحه. فوالا سي بون الكلي بريفي سي بون. دونك دروب ليماج سي بون. فوالا دونك انا عندي توا الوانا كراي نتاعي سي بون خدم. هتخليني نرجع نشوف اللوفونس. اسكو الترافيك اللي عندي انا اسكو الى ماتشي اون فيت الرول اللي خدمتها. و اون فوا كو مون ترافيك الى ماتشي الرول يفيشي لي لي زوفرانس في الليست نتاع لي زوفرانس هذه. فوالا كيما قاعدين نشوفوا دونك الترافيك نتاعي معناها ماتش رول ولا افيشي لا فلاغي ان اوفونس. وكما قلنا البيفو نتاع الاوفونس نتاعنا هو السورس اي بي. فوالا سورس اي بي هي 1.77. تخليني نعمل تشيك. دونك لهنا سي ام دي
اي بي كونفيج فوالا اللي هي واحد 77. انتر طون فيت نعمل طلع على لي لوج فوالا، وانا ديكريبتور هذوما لي فيشي اللي دروبيهم الوانا كراي هذيا بون اللي هي بتوسكي شادو كوبي تفسخ شادو كوبي وتكومونيكي مع تور اتسيتيرا اتسيتيرا فوالا. لياش اللي باش يبعثهم. دونك انا جينيرالمون او ليو كو فوالا لوفونس نتاعي خليني ندخل نشوف لوفونس نتاعي. عندي 5 ايفنت دونك انفستيغاسيون حاجه صعيبه حاجه صعيبه شويه باش ننفستيغي في 5 ايفنت. آه بون في الكلام تاعنا نحن اللي انا كري خاطر معروف لي زانديكيشن اوف كومبرومايز بتاعو معروفين دونك حتى ساعات كي باش نبدا نقرا باغ اكزومبل في لي لوج كي باش نبدا نقرا في لي لوج باغ اكزومبل نجم باغ اكزومبل en utilisant des certains IOC نجم باغ اكزومبل نطلع حويجه مثلا نجم نشوف certains process create etc. باغ اكزومبل هنا نجي لهنا فوالا باغ اكزومبل تاسك ديال هذايا معروف معناها تاسك ديال هو حاجة parmi les indications compromise تاع وانا كراي هنا وانا كريبت مثلا بلوز او موان تحسها وليك محلبة شوية تنجم من هنا ديريكتومون تطلعها اما ناخدو كام تاع اون اتاك ان بو بلو سوفيستيكي ولا ناخدو كا دون اتاك زيرو داي دونك لهنا فوالا لي لوج تيست بي سي ذي البسم البي سي متاعي الايفنت خلينا نرجعو للي لوج فوالا البانوبلي متاع لي لوج هذي تخليني نقولو تراه وريني للديرني لوج بوندون لي 15 مينوت فوالا دونك عندي ليست متاع دي لوج عندي دي بروسيس كريت باغ اكزومبل لهوني نجم نراهم ولا إلا يقلك هاكا سي وانا كراي راح تخليني يوتيليزون لو كيو اي دي نطلع على ليست نتاع لي بروسيس كريت باغ اكزومبل هذه لانفستيغاسيون فيت كلاسيك شويه هكا تحسها خليني نقول له باغ اكزومبل نستعمل لا كيو ال سيلكت ايتوال فروم ايفنت وير كيو اي دي تيجالا خليني نقول له last 13 minutes فوالا اخر نص ساعه ترى جيب لي تو لي بروسيس كريت تو لي بروسيس اللي صار لهم كريت فوالا ديزولي مش 1 مينوت يعني في آخر نص ساعة باش يجيب لي تو سكي بروسيس كريت فوالا تخليني باغ اكزومبل ندخل هنا نشوف والله عندي ام دي 5 هاشتره تخليني نطلع تو لي هاش ام دي 5 مع لي بروسيس كريت دونك نطلع لي طلعت لي بروسيس كريت ونطلع الاش نتاعهم نجم نطلع سورس اي بي ديستناسيون اي بي مي خليني نطلع اوبس هذوما زوز هاش وجيب لي تو سكي هاش باش من بعد باغ اكزومبل نستعملو فوالا والله يجيب لي ليهاش تخليني باغ اكزومبل ناخذ هاش بارمي ليهاش هذم ونهزو لهنا نعديه باغ اكزومبل ونقول له والله اعمل لي اون بتيت ريشيرش جيب لي ترى شنو عندك دونك هو قاعد يمشي في اللي سنترلايز دون فيت ثريت انتليجنس يجيب لي في لي ريزولتا لهنا قال لي والله سي ان وانا كراي رانسوموير و فوالا دونك جيب لي زاد لي سيت ويب اللي كونيكت عليهم بون مش مشكلة مي هي تخليني نرجع يعني شفتوا معناها الانفستيغاسيون كلاسيك 5 ايفنت ترى تخليني لهنا توا نجي للواتسون ونقول له اعمل لي انفستيغاسيون انفستيغيت ناو دونك في الانفستيغيت ناو توا هو باش يبدا يدور ويلوج ويشوف لي ديفيرونت ثريت انتليجنس نتاعو ويبدا يعمل في كوروليت لي زانفورماسيون ومن بعد ما يكوروليت لي زانفورماسيون اللي جابهم الكل ملي عندي واللي مشى يلوج فيهم واللي جابهم يعديهم الثريد اللي يعديهم للانتليجنس ارتيفيسيال وواتسون يبدا يخدم في الخدمه نتاعو تو واتسون قاعد يخدم في الخدمه نتاعو بون لانفستيغاسيون تنجم تاخذ 2 3 مينوت 4 مينوت سا ديبون انتي والكام نتاعك ساعات بالحق انقذني انا الواتسون في برشا حاجات في الخدمه نتاعي ساعات راني نبدا نلقى هوني ان ايفنت يعني تخيل انت لازم تطلع تنفستيجي في حاجة من ايفنت واحد معناها ولا ساعات تلقى فلو واحد ما تنجمش باش تلقى حاجة باهية معناها لهنا تو في ليتاب الثانية قاعد يعمل في انغوشيستمون في انغوشمنت من اللي ثريت انتيل
ومن بعد باش يعمل لي آخر إيتاب من بعدها، من بعد ما يعمل هذا الكل آخر إيتاب قلنا يعمل لي il provide un reports، يعمل لي provide ال reports، دونك اللي هي آخر إيتاب. ومن بعد يخرج لي ان جراف، الجراف هذه حاجة طيارة على الآخر على الآخر بالحق. تلقى فيها كل شيء. بون علاش الانفستيغاسيون تحسها رزينة زادا كمان عندي شوية على خاطر الكورادور متاعي ماهوش شكل لي حاجة كاسحة برشا، معناها الريسورس متاعو مانيش عاطي ريسورس قوية ياسر. انا عاطي 22 جيجا بركة رام، مش حاجة كبيرة معناها. الانفستيغاسيون تكمل تنجم تجي هنا للمنيو واتسون وتلقى الريزولتا نتاع الانفستيغاسيون نتاعك كي باش تكونفيغوري ديجا قاعد في الانفستيغاسيون اون كور. كي باش تكونفيغوري انت السيرفيس واتسون نتاعك وقت اللي تدخل لي زابي كي اتسيتيرا، يسالك على الريتنشن نتاع الانفستيغاسيون اللي تعملها، قداش تحبها تقعد لك، قداش من يوم، قداش من شهر، سا ديبون انت والكام نتاعك قداش تحب تخليها. ترى اونتر طون نمشي نكملو نعملو طلة لاني نجموش نطلعو حاجة. البارنت ايماج، ترى خلينا نطلعو البارنت ايماج نزيدو مع هذا البارنت ايماج مع الهاش باش نعرفو كل فيشي والاسم متاعو والهاش اللي مقابله. بون هذه حاجة ليجيتيم متاع سي ام دي وانا كراي بوين اكزي. بون اكزي هوست، بون اكسبلورر، مي فوالا هذوما ils sont des fichiers qui sont un peu légitimes. تخليني نعمل عليهم filter on. فوالا هذوما لي هاش qui sont malveillants. مازال اونتر طون راك ليبر تحب تخدم بالاكيوال تنجم تخدم بالاكيوال كيما تنجم تخدم باللي كويك فلتر، و سا ديبون تي ليبر. بيرسونيلمون جو بريفير اني نخدم بالاكيوال. باغ اكزومبل اني تقول له سورس اور ديستنيشن، باغ اكزومبل ديستنيشن اي بي، ونحنا عندنا الاي بي متاعنا 177. فوالا تقول له لي 30 dernier minute ويجيب لك لي ريزولتا. لكن باش تستعمل الجي وي في الريشيرش ما عندكش الفلكسيبيليتي باش تعمل كاستمايز لسيغتان شوز، ما تنجمش تطلع يعني يوبليجيك تشوف الفيو هذه. يعني نحب السورس اي بي ديستيناسيون اي بي، نحب نشوف السورس بور كان فما دي تروك ناتي، كان ثم البيلوت كونتين شنيا فيه تدير بلا شك ما تنجمش ترى لهنا. باغ اكزومبل نجم نعمل فلتر اون البروسيس كريت. فوالا هذوما عندي لي بروسيس كريت. يعني نجم نزيد حاجة أخرى باغ اكزومبل نجم حتى نعمل ايفنت، نعمل جروب باي باغ اكزومبل نجروب بيهم الكل باي هنا ليست تاع لي زيفانت. فوالا نجم نعملهم والله جروب باي السورس ديستيناسيون اللي هي 77. فوالا ينجم فوالا السورس ديستيناسيون اتسيتيرا. دونك اوني في الفاز فينال في الانفستيغاسيون تاعنا.
فوالا هو راه اللي الانفستيغاسيون نتاعو لو تنجم تقولو دي اجري اي دونت I'm not sure personnellement attaque par WannaCry مش باش تكون لو معناها لهنا قالك il appartient للمالوير المالوير كاتيجوري لهنا الميتر اتاك تكتيك لهنا قالك راه فما دي تروك دو بيرسيستونس فما الكريدنشال اكسس ديسكفري كيما نعرفو لي الوانا كراي اول ما يضرب الماشينه يشوف في النيتورك بيهيفير نتاعو يبدا يلانسي سكان على البلاج انترن وعلى البور اس ام بي 445 اذا كان لقاها محلوله اذا كان لقى اون ماشين محلوله دونك يلي سي باش يابلودي عليها الدوبل بولسار باك دور اذا كان فولنيرابل دونك يستعمل الام اس دي 7 010 زد ولا الدوبل بولسار باك دور سامحوني هنا زاد ينجم يعمل حتى يجينيري دي زادريس اي بي بوبليك ويشوف اسكو لي زادريس اي بي بوبليك اللي جينيريهم اسكو البور 445 محلول عليهم اذا كان البور 445 محلول عليهم واذا كانوا هما فولنيرابل للفاي اس ام بي دونك يابلود عليهم الدوبل بولسار باك دور ومن الدوبل بولسار باك دور يبدا ينجكتي في الواد نتاعو في الشيل نتاعو في الالساس ومنه هو يبدا يدروبي في لي زوتر بروسيس هنا persistance bien sûr WannaCry يستعمل persistance en se basant على les clés de registre task schedule voilà donc command control خليني نشوف les views les investigations نتاعنا دونك فوالا لهنا جاب قالك فوالا هاي الانيشال اكسس l'exécution medium persistance هاي وكوماند كنترول بيان سور عنده كوماند كنترول اون سو بازون على التور لهنا يعطاك سامري فيه فوالا اون سو بازون من 5 ايفنت هاو شنيا طلع شنيا قالك لهنا فوالا لي زانديكيشن اوف كومبرومايز شنيا طلع وشنيا جاب تخليني نقول له ترى جراف ريليشن شيب فوالا دونك لهنا عمل لي الجراف نتاعي اوبس هذه خاطئة دونك عمل لي الجراف نتاعي ومن الجراف نتاعي دونك كما قلنا الجراف نتاعنا لهنا فوالا اللي بالاصفر هذايا هو الروت نود اللي منه هو بدينا لوفونس من هنا شفنا قداش من اي بي ينجم يكون نكتيلها الاي بي اللي بالروج هذايا سي تري كريتيك دونك 204 هذه c'est une IP très critique en fait c'est une commande contrôle على حسب رأيه هو دونك منين نلقاها خليني نرجع منين نلقاها منين شافها في اكس فورس في اكسشينج اكس فورس شاف ثريت انترن تاع الاكس فورس ولا يقلك لقيت لي بي هذه ستون سي ان سي ريليتد للمالوير نتاعي الريت الرانك نتاعها سي كريتيك سي كريتيك ان فيت فوالا لهني شنيا اخر زاد شاف دي زي بي من هنا قالك والله اللي بي هذايا ريليتد للدومين هذا اللي هو موزاوز بوان نت السوباريكو الدومين هذا بيراتي خاطر يستعمل في اللي جنرال بيزنس دونك الدومين هذا ريليتد ليه هالمالوير متاعنا وفوالا عنا نوتر دومين ولا ان سب دومين من هذاك من الدومين اللي طلعناه عنا ان سب دومين دونك وهالسب دومين هذا مربوط به ان فيشي فوالا الفيشي فوالا الهاش متاعو دونك لهنا يعطيك ديتاي مين جاب لي زانفورماسيون الكل دونك عندي لهنا زاد لي بي هذي شاف زاد الكراود سترايك وشاف ويت اوبن سورس ثريت انتل فوالا هذوما شنو يقالولو هاي ميديوم هاي بالحق قوي ياسر نجم نشوفو ليفانت لنا زادا
هنا اونلاين عندي 18 adresse IP de 12 domaines 5 fichiers par exemple تخليني نركز على les fichiers اللي جايبهم فوالا اوبس ديزولي فوالا عندي الفيشي هذا فوالا الهاش متاعو كي ميديوم عندي الفيشي هذا ولا الهاش متاعو دونك سا ديبون كل واحد كيفاش يسمي المالوير واحد يسمي تروجان واحد يسمي وين 32 كل واحد شنو عنده اسم دونك على قلنا كيما قلنا الاي بي هذه مبرتاجي عليها الدومين هذا ومن الدومين هذا نجم نتيليشارجي الاكزيكيوتابل هذا بعد نجم نكسبورتيها بيان سور اذا كان نحب نعمل رابور ديتايي بون وايبر يفسخ دونك فوالا اون جينيرال شنيا كيما قلت جبلنا الواتسون لي ريفيرونس نتاعو كراود سترايك دي اوبن سورس ليا دي بزنس بارتنر نتاعو فوالا من هنا بار اكزومبل لي زادريس اي بي نجمو نكوشي ونديكوشي لي سيناتور اللي جابهم من هنا تنجم تقولو معناها اذا كان عجبتك الاوفانس الرانك اللي عطاهولها اللي هو لو نجم تقولو ليه ماهيش لو راهي ميديوم ولا راهي هاي ستان رانساموير اتسيتيرا هنا كلهم جابوا ستان رانساموير ستان رانساموير ستان رانساموير دونك فوالا لهنا وفات الفيديو متاعنا ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم ان شاء الله باش تكون هذا اخر فيديو بالعربي ان شاء الله باش نعمل توت اون فورماسيون على الكورادار et l'investigation avec Curadar en utilisant des autres applications, en utilisant par exemple le Pulse, en utilisant l'UBIA, en utilisant les app tuning, etc. ان شاء الله باش نلقاو الفورماسيون هذه على اليوديمي. دونك يعطيكم الصحة ان شاء الله الفيديو عجبكم. السلام عليكم.